شو اخباركم؟ شلونكم؟ تو وصلني هذا الباكج من موقع ماجز فاشن. وش رايكم بالورود؟ شكلها يجنن. طبعا معليش ان انا حاطه هذا هنا مكانه مره غلط وفجأة، بس عشان صراحه القزاز يعكس القزاز اللي هنا، فسوري معليش. وبعد اعذروني على الصوت لأنه تاني صاحية وعجزت أحاول أعدله وأتنحنح بس ما في فايدة. المهم يلا خلوني أوريكم إيش طلبت. الألوان حقت البوكس صراحة مو عادية ما شاء الله. هنا يجيكم الإيصال حق الشحن، تفاصيل، طريقة إذا تبغون ترجعون القطعة مثلا هنا مكتوبة الطريقة، يحطون لكم إياها هنا. أوكي، سلكنا قطعة في الباوتش حق الفان فالنتينو، وهذا هو الباوتش رايكم فيه. طيب اوكي، خلينا نشوف من داخل. معليش بفتحها برجع اصور. اوكي فتحتها، شوفوا شكلها من داخل مرة واسعة ما شاء الله. فيها جيبين، هذا الاول بسحاب والثاني بدون سحاب. اوكي خلينا نشوف ايش اقدر احط داخلها. بجرب احط كل هذه الاشياء داخل. خلونا نبدأ اول شي مع العطر. بلاشر، هاند كريم، كارد هولدر، منديل او تيشو، معقم، لبستيك او لب بالم. ولسه في مجال اكثر، تخيلوا شوفوا شلون فاضية. يعني هذا كله لو احط فيه يمكن لسه حتى ما صار فل. انا جالسة اصور من جوالي، بس عندي جوال ثاني بوريكم اذا حطيته كيف. اوكي هذا الجوال الثاني بحطه، وهذا الكفر حق جوالي اللي انا جالسة اصور فيه، بس بوريكم انه ترى يدخل. شوفوا واو، انا مصدومة. شوفون كمية الاشياء. وعلى فكرة لسه اقدر احط هنا شاحن متنقل. شوفون يتسكر بسهولة. واو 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 يا جماعة، ترى اصبعي هذا له كم يوم يعورني وصاير كذا منتفخ شوي، فبليز يعني اكسكيوز اس. المهم وش رايكم؟ شوفوا الصراحة يعني انا عندي باوجز غيرها كبار، عرفتوا بحجمهم يعني بالطول بالعرض، بس قسم بالله انهم ما يكفون ربع اللي هي كافته. تعرفون لما نقولكم بركة صح ولا تأليف؟ حجم مبروك او برك او اوكي واتيفر. زبدة ان يعني الحجم يشيل يعني شيء خيالي. وتخيلوا لسه في مجال اقدر احط اكثر. انا مرة احب اللي كذا تشيل كثير وهي ما تكون اوفر كبيرة. ما احب مرة شنطة تكون كبيرة، يعني مرة احس ان الصغار انيقة اكثر. فاقولكم ان انا عندي تقريبا اكثر من باوتش واحد، سلوران وجيفونشي صراحة اكبر من هذا حجم، بس والله ما يشيلون زيه. واو انا مرة مبسوطة انه يشيل كثير وحجمه صغير، ما قاعد اشقل معاي كذا شيء حجمه مرة كبير. يعني خلاص كفاية الثقل اللي فيه. اوكي بصدمكم الحين بخلف الكواليس. شوفون الحوسة، السرير ما شاء الله مرة مرتب. ليش لما اجي اصور انهبل، اصير خلاص بس اركز على يعني الجهة اللي انا جالسة اصور عليها والباقي بكيف عاد. بس والله مو دايم، بالعكس يعني ترى احب الترتيب. زبد ان هذا احب اسجل فيه الطلبات حقتي بدال الجوال، كذا انبسط وانا اسجل يعني كتابة. طلبتها من إكنر ميونخ المانيا. خليني اقول لكم شغله. في كثير لاحظت مواقع حاطين الشنطه هذه وكاتبين انها شنطه ميك اب. هي صراحه يجي عليها مره انها تكون شنطه ميك اب، بس برضو في مواقع كاتبين عليها انها باوتش، وحتى ما اخلين يعني اللي هي الموديل حقت الموقع تمسكها كذا بيدها، فهمتوا؟ فكاتبينها باوتش، فطبعا انا بعتبرها باوتش. بس يعني حتى لو شنطه ميك اب اتس اوكي عادي. يعني الحين يعني حتى شنطة نيس أتوقع أو نايس اللي في لوي فيتون، معروف إن هي شنطة يعني ميك اب،
بس صاروا يستخدمونها كشنطة يعني كهاند باج يطلعون فيها وكذا. أوكي. شغلة ثانية بالنسبة للسعر، من 2200 تقريبا توتال يعني كامل مع الشحن مع كل شيء، إلى 2300. ممكن تلاقونها أقل، بس تحطوا في بالكم إنه حتى لو كان السعر أقل في الموقع، حطوا في بالك إنه لسه في تاكس وفي شحن وفي ضرايب ياخذونها عليك، فنعطيكم التوتال تقريبي. ممكن والله أكثر حتى من يعني 2300. الزبدة خلاص أحس تو ماتش طولت الفيديو. أنا تعرفون يعني أحب أعطي الزبدة ما أحب أطول، فإلين هنا وبس. أتمنى عجبكم الباوتش، اكتبوا لي رأيكم عنه، وإن شاء الله أكمل الفيديو بأشياء ثانية برضو تحبونها. هاي بنات، الحين الساعة تقريبا 5 الفجر. ما بعد نمت طبعا، وجهزت الزاوية كالعادة عشان بصور إن شاء الله unboxing لشنطة جديدة من لوي فيتون اسمها تشيري وود. مرة شنطة حلوة، بس صراحة ما أعتقد إني راح أصور الانبوكسنج لليوتيوب، بس بخليه للإنستغرام. طبعا بصور إذا صحيت من النوم يعني، مش الحين خلاص الطاقة صفر، ما فيني حيل أبد. مزختها بالسهر أوفر، الوقت بزيادة يمشي بسرعة، فخلاص بسكر اللابتوب وبنام. أشوفكم إن شاء الله بكرة. أسكر النور، يلا جود نايت. هاي بنات، أنا صحيح إني قلت ما راح أسوي انبوكسنج للشنطة هذه بيوتيوب، بس بسويه في الانستغرام، بس شكلي هونت. والسبب إني دورت كثير في اليوتيوب ما لقيت يعني كثير انبوكسنج عنها أو حتى ريفيو، فقلت ممكن لو سويتها أحد يستفيد، عرفتوا؟ فيا إن شاء الله شكلي راح أسوي خلاص. شو رايكم باللون سمر؟ هذه المجموعة حقت ترينيتي، هذا حلو مرة، دايموند وجولد. مجموعة جاستن كرو، سوارة من عالم آخر. شوفوا هذا اللوف كولكشن، أتوقع الكل عارف هذه الأسوارة، أتوقع صحيح أول شي عرفنا مكاتيها الأسوارة. هذه الأسوارة مرة حلوة، مرة ناعمة، إن شاء الله راح أشتريها قريبا. هذا من جاستن كلو، عقد أو تشوكر، سعره 158,000. تامرون عليه. هذا لوف وايت جولد مع دايموند، في الدايموند 32,000. اوكي، هذا ساندويتش شريمب، ما ادري ايش بعد، شريمب وايش الصوص الخاص فيهم. هذا فرايز مع لحم، هذا الدجاج، هذا فرايز تشيز واورنج جوس. هذا لحم بالكرز. تخيلوا ان هذا اللي تاكلونه اول ما تصحون من النوم. العاملة جابت لي سلطة وورق عنب هي مسويته. اليوم ان شاء الله بروح اشوف فيلم كوايت بليس واصور لكم بعدها راح اختم الفلوج.
أنا عارفة إني أول من يجهز ويخلص من أخواني بلبس هذا اليوم طقم مع الشنطة لول، عباية، شنطتي، هنا باخذ اكسسواراتي اللي بلبسهم. اوكي الزبدة بنات، توني طلعت من الفيلم. صراحة حلو، كثير منه لقطات يعني دراما، تصوير كأنه دراما رعب كذا. شوفوا الدنيا كلها تخفيضات. هنا بيرشكا. المهم إلى هنا بختم الفلوج، أشوفكم إن شاء الله بفيديو ثاني، إن شاء الله عجبكم. باي.